السلام عليكم المتتبعين ديالي، مرحبا بكم معايا في قناتي قناه السيده فايزه. هاد القناه اللي هي منكم واليكم. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم واحد الكاطو كيجي زوين بزاف وساهل في التحضير. الكاطو ديال البسكوي اللي معروف في كل دار، ما كيخطاوهاش هاد المكونات اللي غادي ندخل اليوم في هاد الحلوه هادي. تابعوا معايا الفيديو الى الاخر، وما تنساوش انكم تشتركوا في القناه الا كنتوا باقي ما اشتركتوش، وتفعلوا جرس الاشتراك باش دائما توصلوا بالجديد. وما تنساونيش من لايك ديالكم والتعاليق الجميله ديالكم، وبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء ديالكم. وكنتمنى ما نكونش قويت عليكم. ندوزو دابا لطريقه التحضير مع المكونات وفرجه ممتعه. لهاد الكاطو ديالنا كنحتاجو 200 غرام ديال البسكوي. 200 غرام ديال البسكوي، اي نوع ديال البسكوي عندكم ولا اي نوع موجود في الدار ولا اللي كتفضلوا، المهم تكون عندنا واحد 200 غرام. و200 غرام ديال القشطه الطريه، هاد العلبه ديال لا كريم فريش من الوزن 200 غرام. وعندي هنايا 100 غرام ديال الشوكولا اللي ذوبناها في الباماغي. اي شوكولا عندكم، اي شوكولا موجوده عندكم في الدار ماشي مشكل. وعندي هنا كاس ديال القهوه، قهوه عاديه طيبنا عاديه، حيدنا منها كاس ديال العنبه عامر ديال القهوه العاديه. وعندي هنايا 2 معالق ديال السكر كلاصي، اي سكر ثقيل، 2 معالق من النوع الجيد، ومعلقه واحده ديال بودره الكاكاو حتى هي تكون من النوع الجيد. وهذا الكاطو راه الاصل فيه هو القهوه ولا كريم بوغ، هذا هو الاصل فيه. ودابا حنا كنديروه باي شكل، داكشي اللي موجود عندنا في الدار. اول حاجه كنديرو كنطلعوا الكريمه، كنضيفوا ليها دوك 2 معالق ديال السكر كلاصي ومعلقه واحده ديال الكاكاو، كنطلعوها حتى كتطلع في هذا الشكل هذا. عاد كنضيفوا الشوكولا مذابه. هذا الشوكولاط هو اللي غادي يعقد لينا الكريمه ديالنا، لان كنعرفوا لا كريم فريش دائما خاصنا نضيفوا ليها لا جيلاتين او شوكولا هكا باش كتولي عندنا عاقده مزيان، باش كتولي يعني عاقده مزيان. كيف كناخذوها في لي كاطو. هنا هاد الشوكولا هادي طبعا خليناها حتى بردات، عاد ضفناها للكريمه غير هي قبل ما تجمد. كتضيفوا بشويه بشويه وحنا كنخلطوا حتى كتزيد تعقد لينا بحال هكا. هانتوما كتشوفوا كيفاش كترجع، وكنجمعوها ونغطيوها مزيان ونديروها في الثلاجه حتى تزيد تعقد لينا واحد الساعتين على الاقل، كتزيد تعقد. هنا انا اختاريت هاد العلبه هادي كنصيحه، غادي ننصحكم بهاد العلب هادو اللي كيتباعوا رخاصين ماشي غاليين، من درهم حتى ل 3 ديال الدراهم، على حسب الاحجام اللي كتبغيو. كيجيو ساهلين في كنمونطيو فيهم اي نوع ديال الحلوه اولا ديال الكلاص، كيجيو ساهلين لانهم كيتقطعوا، كيخرجوا لينا الشكل مقاد وزوين كيف على حسب القياس اللي بغينا. كاع الاحجام كاينه فيهم. فرشنا عليهم واحد البلاستيك غذائي. هذه الكريمه ديالنا من بعد ما تجمدات جبدناها من الثلاجه يعني ولات زادت تعقدت على اللي كانت صافي. غادي ناخذوا القطع ديال البسكوي ديالنا وغادي نديروها في القهوه اللي طبعا تكون دافيه. ملي كتكون القهوه دافيه كيشربها لينا البسكوي. انا كنبقاو نستفوا القطع ديالنا وكنبقاو غاديين كنديروا واحد الطبقه ديال البسكوي وواحد الطبقه ديال الكريمه، حتى كنديروا 4 ديال الطبقات اولا 5. انا هنايا دوبلت الطبقه ديال البسكوي لان الكريمه بقات عندي قليله والبسكوي بقى عندي كثير، هذا علاش دوبلت الطبقه ديال البسكوي. يمكن لكم نتوما ما تدوبلوهاش، غير هما ما نخليوش الفتاحي، دوك الفتاحي نسدوهم بقطع ديال البسكوي.
طبعا دابا هاد الاخر ديال العلبه هو اللي غادي يكون في الاسفل، اما الوجه ديال الحلوه ديالنا راه هو اللي في الاسفل ديال العلبه. صافي نسدوك الطريفات كلهم، لان العلبه الاخر ديالها، الاخر ديال العلبه كبير على الاول ديالها. صافي نسوا هذاك الجناب راه حنا من بعد منين غادي نمونطيو الكاطو ديالنا كنقطعوهم. صافي كنبقى هكا حتى كنسدوك الفتاحي كلهم. هاد الكاطو راه قديم، واحد الكاطو ديال السبعينات. هادشي ملي عقلنا على راسنا وحنا كنديروا هاد الكاطو ديال البسكوي. كناخذ هنايا الفيلم اليمونتير باش نضغط شويه نقادو، لان شويه الوسط عالي، نقادها هكا بيدي صافي ونحيدها وندير واحد الشيته ندهن هذاك البسكوي بالقهوه وندخلها للثلاجه حتى تزيد تبرد ليا مزيان، عاد باش نخرجوها. ها هي من بعد ما خرجناها هنا حيت عندها البسكوي من التحت، يعني واخا ما كنقادوش ليها لا كريم، ما كنديروش ليها المونتاج ديالها في طبق التقديم. يعني في اي حاجه عندنا قبل من التقديم كنديروا ليها المونتاج، لان البسكوي من في الاسفل ما غاديش تخسر لينا ما حتى شي حاجه. كنهزوها كنقطعوها يعني كتبقى كيف هي. هنايا الكريمه اللي بقات عندي غادي نزين ليها الوجه ديالها. هانتوما كتشوفوا الوجه كيف جا. انا نقدروا نحطوها غير هكا. المهم هي هاد البسكوي كيعجب الوليدات الصغار، وفي الاصل راه اكثريه الوليدات الصغار هما اللي كيصاوبوا هاد النوع ديال الكاطو. صافي كنبقاو هكا نزينوا ليها الوجه ديالها. نزينوا الوجه هكا نقادو مزيان. الجناب ماشي مشكل لان غادي نحيدوهم ملي غادي نبغيو نحطوا الحلوه ديالنا، لا غادي نحيدوا ليها الجنيبات ديالها. المهم هنايا نقادو مزيان، الوجه عندنا يكون مقاد ويكون عامر بلا كريم مزيان. صافي عاوتاني غادي ندخلها للثلاجه حتى تزيد تبرد، وغادي نغبرها بشويه ديال الكاكاو. يمكن لكم تزينوها باش ما بغيتو، نقطعوا لها جنيبات ونزينوا لها الوجه ديالها بالكاكاو. المهم الزين كيبقى اختياري، كل واحد يزين باش ما بغى. كانت عندي هذه الفكره ديال اليوم تقاسمتها معكم، كنتمنى انها تعجبكم، وبارطاجيو هذا لا فيديو مع العائله والاصدقاء ديالكم، وما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم والتعاليق الجميله ديالكم. هنايا فكرت انا ندير لها واحد الطريف من هنيت اللي حيدنا من الجنب في الفوق ديالها باش كتبقى باينه لنا اشنو فيها. شكرا بزاف على المتابعه، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.